ايه ده؟ ايه ده؟ يعني ايه؟ يعني اكتي والفونس بقى عندهم مليون فولورز؟ ده احنا كنا سوا في كل حاجه، وانا اشطر منهم وربنا. اكيد عملوا حاجه حلوه. حلوة ايه؟ بقول لك مليون فولورز. عارفه يعني ايه مليون فولورز؟ يعني بيمشوا في الشارع الناس بتعرفهم، يعني ممكن يبقوا ممثلين ومشهورين ونجوم. اهدى اهدى بس يا سعد، ما انت ممكن التيك توك بتاعك يضرب. يضرب ايه؟ ده هم 7 فولورز اللي عندي، منهم انتي ورانيا ورباب وماما. احيه. يلا يا سعد، يلا عشان تلحق تغير هدومك يا حبيبي، خطيب اختك جاي. بس يا كريمه والنبي مش وقته دلوقتي، بقول لك كيتو والفونس بقى نجوم. مين؟ مش قصة كيتي والفونس، قصة الناس اللي جايين يطلبوا ود اختك النهارده. يلا قوم البس. دكتور انور عايز نعمل سونار وتحاليل ده بعينه. لا ما تسكتش على نفسك، كل اللي الصح. الصحة بومب، يعني كبد مقموص شوية، اعمل له ايه؟ تعالجوا. لا. اول حاجة هيقولوا لي بطل ويسكي، وده مش هيحصل. شوف احسن حاجة هعمل ايه، انا اسيبه لما يبوظ خالص وبعدين ازرع كبد. اسمع، انا مش عايز افكر في الموضوع ده دلوقتي. قول لي يا طريف، ايه الحاجة اللي ممكن اديها لكل عيل من العيال يبقى مبسوط وفرحان؟ ايه حكايه تديهم دي؟ هو الحب انك تدي بس؟ جرب تاخد، يعني حاول تحتاج لهم في اي حاجه عشان تعرف بعدها مين اللي يستاهل ياخد كل حاجه. محايلتهم ايه يديهولي؟ انت مش لسه بتقول انك ممكن تحتاج تزرع كبد؟ ايوه بس ما هو ممكن ابني برضه ويقول لي لا، ده حقه هو، ده جسمه هو وحر فيه، ومش هزعل انا. او برضه تبقى عرفت مين حن ومين لا. انا كده كاني بساومهم، اللي يديني حته من جسمه يبقى ابني، دي قله ادب. انا اسكت، اخلص خالص، ما اسمعش حسك. انت قاعد تتدخل في حياتي وفي جسمي، انت مالك؟ ما تخليك في حالك انت. حاضر. قوم اقعد هناك. حاضر. اقعد، انا نادي هسكن لوحدي. يا اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. نورتونا. بنورك يا حبيبتي. من غير مقدمات بقى وتضييع وقت، ابني شاف بنتكم في الفرح وطلب مننا انا والست والدته ان احنا نيجي عندكم ونطلبها، وانا رحبت. والله يا حاج احنا طول انا عمرنا. المستشار خالد فريد منتصر، وابني في بدايه طريق النيابه، وانتوا عارفين طبعا ان دي مناصب حساسه. طبعا يا فندم طبعا. علشان كده انا كان من رايي ان احنا ناجل الزياره دي شويه لحين ننتهي من جمع المعلومات اللازمه، لكن هو اصر. معلومات اللازمه عن ايه حضرتك بالظبط؟ عنكم يا ابني، ده نسب، مش لازم نعرف برضه احنا هنناسب مين، وده حقنا، وانتوا عارفين ان ده مهم. مش قصه مهمه او مش مهم، قصه ان هو حقك، وفعلا فعلا حضرتك لازم تعمل كده. اجراءات روتينيه لابد منها، ودي حاجه ما تزعلش. لا لا لا، مفيش زعل ولا حاجه باذن الله. القصه مش قصه زعل او مش زعل، القصه قصه ان احنا نسمع يا كريم. تحريات عن العيله. بابا ما يقصدش كلمة تحريات يعني، سوري، لا هو قصده بس نسأل عن العيلة مش أكتر. لا، تحريات زي ما انا قلتها بالظبط. مش لازم نعرف مين اهل اولادنا اللي جايين من بنتكم؟ مفيش داعي للكلام ده يا باشا، تقدر تعمل تحرياتك براحتك، بس اوعدك انك في يوم من الايام هتبقى فخور جدا ان خال عيال ابنك سعد نصار. مين سعد نصار؟